ليه في ناس كتير ممكن اللبس ما يبقاش لايق عليها؟ اكيد السؤال ده ممكن نكون سالناه نفسنا مره واحده على الاقل في حياتنا، ان في لبس كتير جدا مش بيليق علينا وشكلنا بيبقى غريب في اللبس، مع اننا بنشوفها على المودلز وفي المانيكان حاجه ولما بنلبسها بتبقى حاجه تانية خالص. وخليني اقول لك ان ده بسبب حاجات كتيره غلط احنا ممكن نكون بنعملها واحنا مش واخدين بالنا، او ان احنا مش شايفين ان التفصيله دي هتفرق كتير، بس فعلا الحاجات دي لما بنحطها فوق بعضها بتطلع في الاخر ان هي حاجه فعلا بتفرق. في فيديو النهارده هنتكلم على شويه غلطات وشويه حاجات ممكن نكون بنعملها بتاثر على اللوك بتاعنا وعلى الستايل بتاعنا عموما، وفي نفس الوقت هتكلم على ازاي ان الحاجات دي نقدر ان احنا ما نعملهاش، وايه الحاجات الصح ان احنا ممكن نعملها علشان اللوك بتاعنا يبقى احسن واحسن واحسن. ولو انت اول مره تشوفني، انا اسمي احمد، بتكلم على اي حاجه تخص الفاشن واللايف ستايل والبرفيومز. لو انت اول مره تشوفني اعمل فولو او سبسكرايب للشانل دي لو عايز يجيلك دايما فيديوهات زي الفيديوهات دي. اول حاجه بديهيه ممكن تكون بتخلي شكل اللبس مش لايق علينا هو ان احنا ممكن نكون بنلبس لبس مش لايق على البادي تايب بتاعنا او شكل الجسم بتاعنا. انا واحد من الناس مثلا جسمي رفيع وطويل، فطبيعي ان انا عمري ما هلبس حاجات ضيقه على جسمي تبيني اطول على طول، ولا في نفس الوقت هلبس حاجات واسعه قوي تخليني ماشي خيمه في الشارع. ففي نفس الوقت اكتشفت او عرفت ان انا الفت او المقاس، او الفت مش هو المقاس بس يعني الطريقه ان اللبس يبقى جاي عليا بيها، هي ان اللبس يبقى مظبوط، ما يبقاش اوفر سايز. يعني انا ما ينفعش البس اوفر سايز خالص عشان انا جسمي فيه عيوب ان هو رفيع شويه، فبالتالي لو لبست اوفر سايز هيبقى شكلي مبهوأ من الاخر. في نفس الوقت ما ينفعش ابقى لابس حاجات ضيقه قوي لان انا جسمي مش مساعدني في ده. في نفس الوقت بالنسبه لحد مليان شويه ما ينفعش برضو ان هو يكون يلبس حاجات قصيره بتبين بطنه. انا عارف ان معظم الشباب المليانه شويه بتحب تلبس بنطلونات تبقى واسعه عليهم، مع ان ده مش صح 100%، ولا الصح برضو ان هي تبقى ضيقه قوي، ولكن في وسط في النص او في فيت معينه هقول لكم عليها برضو في الفيديو ده. فاللي انا اقصده ان لازم البادي تايب بتاعك انت تبقى فاهم كويس ايه اللي بيليق عليه وايه اللي مش بيليق عليه. في حاجات انا نفسي فعلا البسها بس عارف كويس ان هي شكلها مش هيبقى حلو عليا في اللبس. ولو تاخدوا بالكم انا في دايما ناس كتير بتقعد تكتب لي في الكومنتس انت عشان طويل اللبس بيليق عليك. لا، مش عشان انا طويل اللبس بيليق عليا، هو انا عشان بختار الحاجات اللي بتليق على شكل جسمي بس. لكن انا لو اوريكم كل الحاجات اللي ممكن تتلبس لو لبستها هتلاقوا ان 50% مش بيليق عليا. حاجه مثلا من الحاجات اللي ما ينفعش اي حد رفيع يلبسها خالص، البنطلونات الستريت. البنطلونات الستريت اللي هي بتبقى نازله حته واحده، بتبقى سليم او ما تبقاش سكيني، ما تبقاش كروب، البنطلون نازل حته واحده. البنطلونات دي ما ينفعش خالص اي حد طويل او رفيع يلبسها، لان هي هتطوله اكتر وهترفعه اكتر، هتبين بالظبط كده زي عمودين نازلين في بعض، مفيش اي شكل فيهم مخلي الدنيا شكلها الطف شويه. على العكس البنطلونات الستريت بتبقى حلوه جدا مع الشباب المليانين شويه، لان هي بتكون مش مبينه تفاصيل الفخده او السمانه لو هي كبيره شويه، فبالتالي شكلها بيبقى حلو عليه وبتخليه مريح. وعلى النقيض لو جينا اتكلمنا على البنطلونات السليم هنلاقي ان هي بتبقى شكلها حلو جدا على الشباب اللي جسمه رفيع، والعكس صحيح على الشباب المليانه ما تبقى شكلها احسن حاجه. فهو ده اللي انا بتكلم فيه. تخيل بقى لو واحد مليان لابس بنطلون سليم وواحد رفيع لابس بنطلون ستريت، اكيد انتم متخيلين المنظر هيبقى عامل ازاي. من برضه الحاجات اللي ممكن تاثر جدا على شكل لبس عموما علينا هي الاكسسوارز. الاكسسوارز من اهم الحاجات اللي انا نفسي بعتبرها بتكمل الستايل وفعلا بتدي تاتش يبوست شكل الطقم او الاوتفيت اللي احنا لابسينه لحته اكبر بكتير جدا. بس استخدام الموضوع لازم يبقى حريص جدا. طبعا الاكسسوارز دي زي البريسلتس، زي السلسله، زي الساعه، زي النضاره، زي الحاجات دي كلها. بس خلينا نتكلم مثلا لو انا بتكلم على البريسلتس، مش الطف حاجه خالص انك تلبس اكتر من بريسلت في نفس الايد او حتى في الايدين الاثنين. هو واحد او اثنين بالكتير قوي، ويكونوا بسيطين، ما يبقوش الاثنين فيهم تفاصيل كتير. اولا انطباع ان الناس تشوف ده ايه اللي انت عامله في ايدك، ده ايه كل اللي انت لابسه ده. هو واحد بس كفايه زي اللي انا لابسه كده بالظبط، او جلد او فضه، يعني مش دي الازمه. ممكن تلبس واحد مع الساعه لو عايز، مع ان انا ما حبسش قوي كده، احب ان الساعه تتكلم عن نفسها لوحدها كده في ايد لوحدها، والناحيه الثانيه في بريسلت لو الموضوع محتاج ده. وظيفه البريسلتس يا جماعه، وظيفه الاكسسوارز ان هي بتكمل الطقم، مش ان هي حاجه لازم تتحط وخلاص. فلو انت شايف ان فعلا هي محتاجه ان الطقم يبقى موجود فيه بريسلت، البس بريسلت. لو شايف ان هي مش محتاجه ما تلبسش بريسلت خالص. ومن اكتر الحاجات فعلا اللي بتفرق جدا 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 موضوع البرفيوم. موضوع البرفيوم احنا كده مش هنتكلم ان البرفيوم مهم او مش مهم، مش دي الازمه دلوقتي ومش ده الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه. بس في شباب كتير جدا بيبقى فاكر ان هو لما يحط برفيوم كتير جدا يقعد يرش في كل حته في كل حته في كل حته، ده هيخلي الناس تنجذب ليه اكتر والناس تقول الله ايه ريحتك حلوه. لا خالص، بالعكس تماما. انت لما هتحط برفيوم بشكل مبالغ فيه الناس هتتنفر من حواليك، لان البرفيوم ده المفروض ان هو معمول عشان يترش 3-4 رشات بالكتير قوي، ممكن كمان رشتين لو هو مركز والتركيز بتاعه عالي. فحاول ان انت ما تستخدمش برفيوم زياده عن اللزوم. حاول ان انت ما ترشوش على هدومك لانه ممكن ان هو يعمل بقع، خصوصا لو انت لابس الوان فاتحه. لو انت جايب برفيوم اوريجينال عادي ممكن ترشه على جلدك، ده مش هيعمل لك اي مشاكل. لان انا بقرا ان في ناس بتقول لي ان في البرفيوم لما بترش على الجلد بيعمل مشاكل في الجلد ويجيب سرطان جلد وبيجيب الكلام ده كله. الكلام ده مش صح خالص. ممكن ابقى انزل لكم يعني ارتكلز واوراق طبيه
طبيه بتتكلم عن الموضوع ده. من اكتر برضو الحاجات اللي فعلا بتفرق جدا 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 التفاصيل اللي بتبقى في اللبس نفسها. ممكن اللبس عندك يبقى عدى عليه فتره كبيره، مثلا سنه سنتين 3 4، وابتدى التيشيرت او البلوفر يعمل وبر، ففي الحاله دي ما رشحلكش خالص ان انت تلبسه بالطريقه دي. في حاجات ممكن تشيل الوبر، انت ممكن تستخدمها، بس لو مش هتعمل ده ما تلبسش الحاجه دي، لان انت بتقلل من الحضور بتاعك ومن اللوك بتاعك عموما. حتى لو انت لابس حاجات حلوه تانية في الطقم، المنظر الوبر ده ما بيبقاش الطف حاجه، وبيدي انطباع للناس ان انت مش مهتم اصلا بشكلك. طبعا في تولز كتيره ممكن تشيل الوبر، في حاجات اللي هي اللي فيها لزق دي بتعديها على التيشيرت مثلا بتسحب الوبر، في مكنه بتقطع الوبر انا ما بحبهاش بصراحه ان هي ممكن تقطع اللبس. من اكتر الحاجات برضو اللي ممكن تاثر في ده ان اللبس ما يكونش مكوي. طبيعي جدا ان معظمنا بيصحى الصبح مستعجل، عايز يروح الكليه، عايز يروح الشغل، عايز يروح الحاجات دي كلها، فبينزل ممكن ما يبصش في المرايه اصلا، ودي مش حاجه صح على فكره. فممكن ينسى ان هو يكوي قميصه او التيشيرت بتاعه او البدله بتاعته لان هو كان راميها امبارح ودخل ينام على طول. انا عارف ان ده بيحصل معانا كلنا، بس دي مش اكتر حاجه صح خالص. حاول تهتم بموضوع الكوي، ان انت تكوي لبسك او تخلي حد يكويهولك او تكويه كله مره واحده وتحطه زي حالتي كده في الدولاب، وبحيث ان انت كل ما تحتاج تلبسه تلاقي الحاجه اللي انت عايز تلبسها. رباط الشوز برضو من الحاجات اللي بتفرق جدا وبتدي انطباع رهيب. احنا لو اتكلمنا على الشوز نفسه هنلاقي ان في مشاكل كتيره جدا بتبقى موجوده، خصوصا لو انت لابس وايت سنيكر. الوايت سنيكر بيتوسخ بسرعه زي ما احنا عارفين، بس هو من اهم الحاجات اللي كده لازم تبقى موجوده عندنا، مش ان هو بيتوسخ بسرعه يبقى احنا ما نجيبوش. بس انا بشوف شباب كتير بيبقى عامل الرباط من بره طالع شكله مش الطف حاجه، خصوصا لو هو لابسه على حاجات يعني نازله كده ليها باترن معين وشكل معين، ما تبقاش الطف حاجه. ايه الدارج دلوقتي ان انت بتدخل الرباط من جوه الشوز اللي انت لابسه، بتكون عامل ده من الاول. ده هيخلي شكل الشوز اللي انت لابسه سموز وشكله انيق وفي نفس الوقت متناسق مع اللي انت لابسه كله. لو جالنا بقى على الشوز نفسه، فانا مش محتاج اتكلم ان انت محتاج ان انت تهتم بالشوز بتاعك وتنضفه على الاقل لو هو وايت سنيكر، يعني على الاقل مره في الشهر على الاقل، ده لو مش مرتين لو انت بتنزل كتير وبتمشي في حتت فيها يعني حاجات مش نظيفه كتير. وبرده مش محتاج اقول ان لو الشوز بتاعك اتقطع باي حال من الاحوال صدقني فعلا ما تلبسوش. انا عارف ان معظمنا كشباب يعني الحياه صعبه والفلوس والحاجات دي، بس فعلا يا جماعه الحاجات دي فعلا بتفرق. يعني مش الطف حاجه انت تبقى لابس شوز مقطوع او في مثلا حاجات مقطعه، ده مش هيدي انطباع. لو انت مثلا في شغل صدقني الناس اللي حواليك يعني هتبص لك بصه مش حلوه خالص، مش هتقول بقى يا عيني معهوش فلوس، لا يعني مش شرط ان الشوز يبقى غالي على فكره، بس المهم ان هو يبقى فيه الحاجات دي يبقى نظيف ويبقى مش مقطع ويبقى نفس الموضوع. ما تجيبش حاجه غاليه، مش بقول لك جيب حاجه غاليه، بس حاول تهتم بالموضوع ده فعلا. لو انت في شغل، لو انت في كوميونتي جديد او في مجتمع جديد في كليه مثلا والناس شافتك كده، دي مش حاجه حلوه خالص. سابع حاجه هتكلم عنها هي ان انت تحلق شعرك ودقنك بشكل دوري. الموضوع ده بالذات انا بشوف شباب كتير جدا بيعملوه بشكل مثلا لو كل شهر كل شهرين لما بيحس ان هو شعره طول. لا، ايه الصح ان انت تعمل الموضوع ده بشكل دوري. طبعا ممكن حد يقول لي يا عم احنا فاضيين هروح كل شويه للحلاق، هروح اعمل الكلام ده. هقول لك على الاقل اعمل دقنك، يعني اهتم بدقنك، سيبك من شعرك انا عارف ان هو صعب ان انت كل شويه تروح للحلاق، وانا نفسي ما بحبش اروح للحلاق، فهقول لك دقنك جيب مكنه حلاقه اللي هي التريمر اللي هي الكهرباء دي، احلق دقنك كل اسبوع، خففها ظبطها، خلي شكلها متناسق. صدقني هتحس بفرق كبير وهتلاقي ان شكلك حلو. انت نفسك لما بتطلع من عند الحلاق اول كام يوم بتبقى مبسوط جدا بشكلك، بعد كده الدنيا بتبقى عاديه. ليه؟ لان انت شكلك مظبوط كده. طب انت ليه ما تخليش شكلك كده على طول؟ وفعلا الموضوع مش هياخد منك حاجه، يعني انت في الاسبوع مره واحده بس لو عملت دقنك 10 دقائق بس، قعدت قدام المرايه كده قعدت خففت دقنك وظبطت الدنيا، خلاص الموضوع خلص. واخر حاجه هتكلم عنها هي ان انت تهتم ببشرتك وبالعنايه الشخصيه عندك بشكل عام. طبعا انا مش هتكلم بقى ان انت تعمل روتين وتعمل الحاجات دي، على فكره انا هعمل الكلام ده اوريدي فيديوهات في المستقبل منفصله ازاي تعمل روتين لبشرتك عشان الهالات السوداء وعشان شكلك ما يبقاش مرهق وعشان حتى علامات تقدم السن بالنسبه لك ما تبانش والكلام ده كله. بس انا بتكلم عنه المره دي الحاجات الاساسيه. الحاجات الاساسيه دي ان انت يبقى عندك غسول لوشك يشيل التراب والعفر اللي موجود في وشك طول اليوم، يبقى عندك غسول لدقنك، حاجه بتخدمها علشان التراب اللي بيبقى جوه دقنك اللي انت بتبقى ماشي في الشارع بدقنك بتجمعه، تغسل سنانك، الحاجات البديهيه اللي زي كده. انت متخيل ان الحاجات دي اول حاجات الناس بتشوفها على طول اول ما بتشوفك، سواء بقى شعرك، دقنك، بشرتك، الحاجات دي. ففعلا الحاجات دي تستاهل ان انت تهتم بيها. وبس دي الحاجات البديهيه البسيطه اللي ممكن نبتدي بيها الفيديو ده. لو عجبكم فكره الفيديو ده ممكن نعمل نفس الفكره دي اجزاء تانية بعد كده على حاجات متقدمه شويه ممكن نكون احنا بنقع فيها. واعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، وما تنسوش تعملوا فولو او سبسكرايب للشانل عشان يوصلكم دايما فيديوهات زي الفيديوهات دي، وما تنسوش تعملوا لي فولو على انستجرام، بنزل هناك حاجات جديده كل يوم. سلام.